لكن على الارض، على الارض عندنا جون لوك هو جنيد زتشي، نينو هو مارسيلينو نينو، ونسرين هي سيسي. سيسي. okay سيسي. بدكم تنزلوا على الارض انتم بقلب ال night club، ناموا على الارض، اجريكم لتحت صوب الجمهور. okay. بالارض مع نسرين ابي سمرة بدور سيسي، مارسيلينو جبرايل بدور نينو، وجنيد زين الدين بدور جان لوك. الليلة جنون بيقدم ليلة جنون. انتو ب night club سهرانين، الجو كتير حلو وانتو كتير مبسوطين، ضحكوا كذا، كل واحد عم يشرب كاس التاني وعم يرقص لانه الموسيقى كتير حلوة، عم ترقصوا. لك مارسيلينو. هلا جون لوك بيتعب من الرقص وبيقرر يروح يقعد على الدرج. لا لفوق جون لوك، بعد لفوق لفوق. بس سيسي ونينو ما عم بيخلوه، عم بيحمسوه يقوم يرقص معهم. فيكم تحكوا، فيكم تحكوا، منه silent movie هيدا. تعبان هلكان ولا جاي نقعد نحن هون خلعان سكرة وعم تعبان. طيب يلا بس شربوا قهوة، شربوا قهوة يوعى يرقص معنا. هلا جان لوك بيقول لهم انه لازم يفوت على الحمام وبيطلع على الدرج تيروح. بدي فوت على الحمام بس guys. جان لوك راجع بضلك بالحمام جان لوك؟ راجع راجع. سقع مهلك، ما تشغل لي بالي. بهالوقت سيسي ونينو بيكونوا بعدهم مولعين الجو وعم يرقصوا. يلا ارقصوا وغنوا. ايه هلا عم تسمعوا غنية I wanna go to Ibiza هيك. جون لوك بعدك بالتواليت؟ هيك هيك بتولعوها؟ كيف رجع؟ قربوا ولعوها مع بعضكم. بعدني بالتواليت انا؟ انت بعدك بالتواليت؟ ما انا خلصت. شكلك ايه عم ترقصوا كذا، جرب تحركش فيها، رقصها slow، يلا هبطها. Alright, yes, twist again, let's twist again. بيرجع أيوة. بيرجع جان لوك من الحمام وبيقرر يتحدى نينو اذا في يرقص على العمود. نينو بشرفك قوم نرقص على العمود. على العمود؟ لا بدك تتحداه مش بشرفك. اطلعوا ارقص على العمود، رجال واطلعوا ارقص على العمود. كون رجال اذا بترقص على العمود. كون رجال واطلع. خلي سيسي ترقص لنا احلى. بدي اياك انت ترقص، يلا قوم معنا عم نتسلى وقف ويلا. رقصي لنا شوي على هلا نينو بيقبل التحدي وبصير بده يرقص على العمود. Go نينو، يلا نينو، go نينو، go نينو، يا نينو، يا نينو، يا نينو، يا نينو. والكل عم بحمسوه. اجريك لفوق وتندل، اجريك لفوق، اجريك لفوق وراسك لتحت. يا نينو انزلوا انزلوا انزلوا. ينزل، ايه بينزل اجريه كذا. يلا ايوه ايوه. وبيوقع على الميكرو، وحتى لابس underwear احمر. يلا فرجينا انت كيف ترقص. والكل عم بيحمسوه وبصير بدهم يجربوا الرقصة، وبيقوموا بالدور بيجربوا الرقصة. يعني يلا جون لوك، يعني سيسي وجون لوك كمان بدهم يرقصوا على العمود مع بعضهم. حمسون حمسون مع بعضهم. يلا وصلنا. سيسي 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 سيسي. لا سيسي بدك ترقصي على العمود مش تعربشي. بقول عم يقولوا هيك. خليك خليكم خليكم. ايوه سيسي، ايه ايوه سيسي، ايه ايه. هلا سيسي بتتحمس كثير وبالغلط بتكب الكاس على جون لوك. سيدي ما قصدي جون لوك، عن جد sorry بعتذر. طلعتينا بشرفك، ما شايفين جاي ما عندي غير القميص هيك. ولانه الكل سكران ومش واعي، جان لوك ما بيتحمل شو صار وبيركب المشكل. لك منه مش شايفه مش لا ما وين راسك؟ ما عم بيكون وين راسك؟ ما عم بيطلع بالك، ما بدها. لا ما بعرف ما بدها. بس نينو بيصير بيهديه لانه عيب يضرب بنت. بالك، عم تضربها والله العظيم عم تضربها يا مسيو، ما بدها هالقد. عيب، طول بالك. حتى يتعاطى معك. عيب يا جان لوك، صفيقك صفيقك. حتى يتعاطى معك. وين بس جان لوك منه واعي ورح يجن لانه انجو ثيابه. كيف رح ينحل المشكل؟ كيف رح ينحل المشكل؟ ليل الجنون coming soon.